بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمه سبحانه جل وعلا تتم الصالحات. نشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، ونشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه، وارض اللهم عن زوجاته أمهات المؤمنين وآل بيته وعلى صحابته وعلى التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة، أيتها الأخوات، سلام الله عليكم جميعا ورحمته وبركاته. يقول الله سبحانه وتعالى متحدثا عن نبي من أنبياء بني إسرائيل، وهو داود عليه وعلى نبينا الصلاة والسلام: ولقد آتينا داود منا فضلا. ولقد آتينا داود منا فضلا. فداود عليه السلام نبي من أنبياء بني إسرائيل، ومعلوم عنه أن الله سبحانه وتعالى أنزل عليه الزبور، وكان يتمتع بصوت ماتع، حتى أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لأبي موسى الأشعري وهو يسمعه يقرأ القرآن ويرتله: لقد أوتيت مزمارا من مزامير آل داود. ومتعة صوته حين كان يرتل في كلمات الله من خلال الزبور الذي زبر بالحديد، كتبت حروفه بالحديد كما قيل، كان يرددها بصوت جميل جدا لم تعرف البشرية مثله. فكانت الجبال، وهي جمادات، والطير لجمال هذا الصوت تسبح معه وتكرر معه، ويؤوب الصوت أي يرجع. فقال تعالى: ولقد، لام تأكيد وقد للتحقيق، ولقد آتينا داود منا فضلا. يا جبال أوبي معه. أوبي، ما معنى أوبي؟ قال تعالى: نعم العبد إنه أواب. نعم العبد إنه أواب، أي كثير الرجوع، رجاع. فالصوت عندما يرفعه بالترتيل فتلك الأنغام الجميلة ترددها عليه ماذا؟ الطير والجبال. ولقد آتينا داود منا فضلا. يا جبال أوبي معه والطير. إذن هذا الجزء الأول الذي ذكره الله سبحانه وتعالى بين فيه نعمة أن الكون صار مسبح مع داود. مخلوقات، جمادات، طير، عجموات صارت تسبح معه. ولكن الله عز وجل قال: ولقد آتينا داود منا فضلا. فجاءت نكرة هنا وذكر جزئية فقط من الفضل، ولهذا فضل الله عظيم عليه. ووهبنا لداود سليمان نعم العبد إنه أواب. الله عز وجل أكرم سيدنا داود وكرم ابن سليمان. قال: ففهمناها سليمان وكلا في اثنين آتينا حكما وعلما. قال: إنا سخرنا الجبال معه يسبحن بالعشي والإبكار، والطير محشورة كل له أواب. وشددنا ملكه وآتيناه الحكمة وفصل الخطاب. عنده خير كبير. لكن أيها الإخوة، الله عز وجل أذكر جزئية أخرى تماما. حتى وإن كان داود بلغ مبلغا عظيما في العبادة والتسبيح،
حتى أن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أراد أن يصوم، فقال له النبي عليه الصلاة والسلام: حاول أن تصوم كذا الاثنين والخميس. قال: أقدر أكثر. قال: صوم الأيام البيض من كل شهر 3 أيام. قال: أكثر. فلا زال يقول عبد الله بن عمر: أستطيع أكثر، حتى قال: إن كان ولا بد. هذا الرسول صلى الله عليه وسلم يعلم في عبد الله بن عمر: فصم صيام عبد الله داود فقد كان يفطر يوما ويصوم ماذا؟ يوما. وكان قواما، وكان مقسم الأيام نتاعو، عنده وقت يقضيه فقط في الإصلاح بين الناس، ووقت يقضيه فقط في العبادة، ووقت يقضيه في ماذا؟ في شؤون المسلمين وشؤون من على ملته، يراعي الرعية نتاعو ويعلمهم. فقال تعالى في آية أخرى: وعلمناه صنعة لبوس لكم لتحصنكم من بأسكم فهل أنتم شاكرون. هذا في آية أخرى في الأنبياء. لكن في هذه وش يقول له الله عز وجل؟ قال: ولقد آتينا داود منا فضلا يا جبال أوبي معه والطير. مباشرة المشهد القرآني ينتقل إلى شيء آخر. ما هو؟ قال: وألنا له الحديد. يعني حكى على التسبيح، حكى على العبادة، وبعدين المشهد القرآني ينتقل إلى شيء آخر تماما. قال: وألنا له الحديد. بعض العلماء لما تقرأ لهم في التفسير يقول لك أن الحديد كان كيشدو من المعجزة يتعوج في يده. ما لازمش نقولوا للناس معجزة، لا، ما هيش معجزة، كان متقنا. كان ماذا؟ متقنا. ربي بارك له في يده، نعم، لكن ليست معجزة، إنما كان يعني من قوة العمل المتقن تاعو كأنه الحديد يلين في يده. انت تروح تقول لواحد مثلا يصنع السيارات، واش تقول؟ والله غير فلان ما شاء الله طولي يا ودي الحديد لين في يده، يرجع لك السيارة كأنها أصلية جديدة. إذن هذا متقن صاحب صنعة. فقال تعالى بعد ما ذكر التسبيح قال: وآلنا له الحديد. الحديد ولا لين في يده. أنعمل سابغات. وش معنى السابغات يا إخواننا؟ هي هذيك الدروع اللي يديرها المجاهد باش يدافع على ماذا؟ على نفسه. انتبهوا مليح يا إخواننا، من بكري موجودة، لكن الله عز وجل قال فيه واحد الجزئية راح تعرفوها على داود عليه السلام. قال: أنعمل سابغات. سابغات تفكرنا في واش؟ صبغة الله. وتفكرنا بحاجة دائما نستخدموها، واشنا؟ إسباغ الوضوء على المكاره. إذن إسباغ الوضوء واش معناها؟ معناها أنك تروح للعضو تغسله مليح لدرجة أنك تزيد ماشي تنقص. إذن إسباغ الوضوء واش معناها؟ هو تمام غسل العضو لدرجة أني نزيد ماشي ننقص. هذا هو الإسباغ، الإشباع. فقبل داود عليه السلام في أيام طالوت، إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا، قبل ما يكون داود هو القائد كان آبلي في الجيش، كان آبلي في الجيش تاع طالوت، كانوا يديروا الدرع بصح ما يديروهش واسع، ماشي سابغات، دايرين واحد الحلية هكذا. فيجي الضربة مرة تقيسوا في الكلية يموت، مرة تقيسوا شوية لتحت في البطن يموت. فالله عز وجل علم داود واحد الحاجة، قال له وسع في الحديد. علاش راكو دايرينو غير صغير هكذاك؟ أنعمل سابغات. كبر الحديد، غطي مليح البطن، غطي القلب. ولهذا كي علموا ربي هذا الشيء ولا اللي يموت ويقتل غير اللي يضرب من اللور. أما الجبهة الأمامية مستحيل واحد يقدر يقتل الجند تاع من؟ تاع داود.
قال وعلمناه صنعة لبوس لكم السابغات، قال لتحصنكم. ما معنى لتحصنكم أيها الإخوة؟ ما معنى لتحصنكم؟ الزوجة تحصن زوجها والزوج يحصن زوجه، بمعنى يمنعها من الحرام، يحفظها. الحصن الحائط الكبير يحمي ماذا؟ يحمي البيت ويحمي القصر. إذن تحصنكم بمعنى تمنعكم من ماذا؟ من أن تقع السهام وضربات السيف على ماذا؟ على صدوركم. أنعمل سابغات. طيب وش معنى وقدر في السرد؟ وقدر في السرد. شوفوا يا إخواننا، أنا دائما أنبه أننا نقرأ القرآن، وأنا أجزم باللي كل رمضان كل يوم نقرأ القرآن، صح صدقوني ماشي فقط مراناش نخرجوا الحكم من القرآن. أحيانا والله يريح الرجل 50 سنة والله ما راه عارف وش معنى الصمت، والله ما هو عارف وش معنى النفاثات في العقد. ومن بعد نقولوا علاش ما تغيرناش. القرآن يا إخواننا يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان. إذا ما خرجت منه وما عصرتش مخك وما حاولتش تفهم، تقدر توقف على الشط تاع الساحل 1600 كيلومتر في الجزائر، توقف وتقول لي ما شاء الله المتوسط في الجزائر فيه كلش، وانت يا شفت في حياتك شوية ميرلون وشوية راكو جيعانين على بالي وشوية روجي وشوية سردين. البحر فيه حاجات ملايين الأشياء نحن لا نعلمها. يا واللي ما عندوش هذوك القراع وما عندوش هذاك اللي يقدر يدخل ويجيب، راه يبدا يشوف من بعيد. فهمنا يا اخوانا؟ ولو ان ما في الارض من شجرة اقلام والبحر يمده من بعده 7 أبحر ما نفدت كلمات الله. علاش ربي قال وما اوتيت من العلم الا قليلا؟ بعض الناس راه يظن باللي شوف واش قال القرطبي، ابن كثير، الآلوسي، واش قالوا الأولين، خلاص حبست ثم وفسروا لنا القرآن. أقولها للمرة 10 و100، هذا كلام خطأ. لا يوجد إنسان فسر القرآن، لا يوجد. إنما هي محاولات لفهم القرآن في صيغة زمان ومكان معين. يعني فسروا القرآن على ضوء الزمان والمكان. شيخ الإسلام في الجزائر ابن باديس يقول وإن من آي القرآن ما لا يفهم إلا بالزمن. الزمان هو اللي يفسره. فهمنا يا إخوانا؟ ذوك نشوفوا الآية هذه، قال أنعمل سابغات وقدر في السرد. قدر في السرد يا إخواني اليوم راهم يخدموا بها حتى وتكبر هذيك الحديدة، لكن الضربة تقدر تزلق وتقطع الرجل، وتقدر كي تضرب تزلق وتقطع أي عضو آخر. قال له قدر في السرد، يعني دير هذوك المسياسات. شتو المسايس؟ حديد. ما لاحظتوش في بعض الأفلام يجيبوا هذوك للسيركل؟ نعم. وقدر في السرد يعني البراغي البولونات ضبطهم مليح ومكن الحديد في مكان القلب. لازم الحديد يكون هذاك الصحيح، ما لازمش يكون كله ثقيل. في الأماكن الخطيرة قدر في السرد، ضبطها مليح. فولات إضافة إلى الإسباغ زاد علموا ربي حاجة واحدة أخرى، فولات الضربة لما تجي هذاك الدور تاع المسايس هذوك الحديدات مدورين وشنها ماشي شباح. كاين بعض الناس حسبوهم شباح، هذه سيدنا داود اللي علمها لهم. فولات الضربة لما تجي تاع السيف تحصل في ماذا؟ بين الحلقات هذوك. خلاص. أنعمل سابغات وقدر في السرد واعملوا صالحا. اعملوا صالحا جات بعد ماذا يا إخواننا؟ ما جات بعد التسبيح. الآية تكلمت عن التسبيح وراك وصلت يا داود إلى قمة ما يريده الله من العابد. الكون كله يسبح معك. السؤال اللي نسألكم باش نخرجوا واحد الفائدة عظيمة اليوم، ما فائدة أن يذكر الحديد وأن يذكر عمل الحديد
وأن يقول الله في الآية بالذات بعد ما ذكر الحديد قال أن اعمل سابغات وقدر في السرد واعملوا صالحا إني بما تعملون خبير. لقد اعتبر العمل الصالح هنا هو أنه يعلم الجيش بتاعه كيفاش يحمي روحه مليح. هذا هو العمل الصالح. بمعنى آخر يا إخواننا، نقدروا في العبادة نولوا أحسن الناس، نظلوا في الجامع ونسبحوا ونصوموا الاثنين والخميس، بصح إلا ما قدرناش في السرد وما درناش السابغات. والسابغات اليوم سمحوا لي ماشي تاع العواد والسيوفة. السابغات اليوم علاش قلت لكم القرآن يفسروه في هذاك الوقت على أنه وشنو؟ شاركوني في الخطبة سكتوا ذوكا هضروا. الدروع اليوم العواد في هذاك الوقت، السابغات في هذاك الوقت. يجي واحد ذوكا يقول لك الشيخ واش احنا راح نحاربوا ندافعوا العدو بالسابغات؟ افهم القرآن العبرة فيه هنا بماذا؟ ماشي بخصوص السبب، بعموم اللفظ. اثنين، لما رب العالمين يقول وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة، قوة نكرة هنا، ماناش عارفين وش انها القوة في هذاك الوقت. من قوة ومن رباط الخيل، لأن الخيل معقود في ناصيتها الخير إلى يوم القيامة، ولأن الخيل كانت تعتبر أعظم وسيلة للجهاد هي والناقة، صح ولا لا؟ لكن في هذا الوقت كيفاش نفسروا وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل؟ واش من رباط الخيل؟ اليوم رباط الخيل الفروسية روح تتمتع كرياضة ولا روح خلاص. إذا ما مقصد الآية؟ أي أن الأصل هو أعدوا السبب للدفاع. ما معنى أعدوا السبب؟ أي أنك يا داود، سمعوني مليح وش راح نقول، أي أنك يا داود مهما بلغت من الطاعة والعبادة، حتى وإن كنت بصوتك قد جندت الجماد والحيوان فصارت حركة التسبيح كلها معك، اعلم بأن أعداء التسبيح وأعداء المسبحين سيكسرون صوتك وسيقطعون لسانك إذا لم تجد قوة تحمي حقك. الأمة الإسلامية اللي راهي فاهمة باللي تنتصر فقط لما تعمر الجوامع وتعمر الحج راهي غالطة، لأن سيدنا داود ربي بين له في القرآن قال له حتى وراك أحسن واحد يسبح، وراك تصوم يوم وتاكل يوم، وراك تقوم الليل، وعندك الزابور والجبال راهي تسبح معاك والطير راهي يسبح معاه، وإحنا ما نقدروش نوصلوا داود، إحنا ماناش أنبياء. قال له يا داود تعرف شحال اللي راهم يكرهوك، تعرف شحال اللي راهم ضد القيم تاعك والمبادئ تاعك، تعرف اللي راه يزعجهم صوت القرآن، بمعنى احنا صوت كلام الله الزبور. كاين انسان غير يظهر بصوت شباب ويقرا كيما عبد الباسط الله يرحمه، كاين تاع ذا فويس من هي يزعفوا راحنا. هو كي قال راحنا معناه الشيطان قال لهم شفتوا كون رحتوا ليه الصباح قبل ما يقبضوا الشيخ يديه المدرسة القرآنية، حضرت الماهر بالقرآن في مسيلة الأسبوع الماضي، شيء يرفع الراس. نحيي أهل المسيلة، عملوا لهم زفة تاع حفظة القرآن في أفخر السيارات، وعملوا لهم حفل كبير، 28 أخت حافظة لكتاب الله. نزيد نقول لكم كيف حفظوا القرآن. تعرفوا الامتحان كيف داروا يا جماعة؟ ما صارتش في تاريخ الجزائر المستقلة أبدا. كيف؟ ثم تسمعوا واحد يحفظ القرآن يعطوا له جائزة، صح؟ هذو جو قعدوا بناتكم بنات الإسلام، ورحت وزرتهم وشفتهم وفرحوا كتير، وجزا الله خيرا أهل المسيلة المضيافة. تجلس الأخت وكل المتسابقات
من الفجر، ما خرجوش من المسجد حتى للعشاء حتى يكملوا القرآن من راسهم كلهم. يعني قرأوا القرآن من الفجر وهما يقرأوا أمام أساتذة حتى للعشاء، ختموا القرآن باش عطوهم الجائزة. واضح؟ إذن عندنا هذه، ولكن احنا واش لازم منا أيضا؟ لازم لحماية هذا الخير لازم أمتنا تعرف باللي مطالبة بصناعة الحديد. اليوم اللي عنده النووي يدير فينا واش يحب، اللي عنده سلاح يدير فينا واش يحب، اللي عنده القوة راه يدير فينا واش يحب. وهاكو تشوفوا الدول القارونية واش راهي تدير؟ راهي تحب تدخل اللي تحب معاها وتشنف على اللي تحب وتحاوز اللي تحب. علاه؟ لأنه القارونية قوة، قارونية المال. واضح يا إخواننا؟ إخواننا اللي يجمعوا التبرعات لفائدة مسجد الرسالة في بوفاريك، تفضلوا إخواننا الله يرضى عليكم بسرعة. إذن قلت أيها الإخوة، لما نخرجوا هذا الحكم، علاش ربي ذكر وألنا له الحديد بعد التسبيح؟ لأننا لا نستطيع أيها الإخوة أن نحمي حقنا فقط إلا إذا تحمات حدودنا. البارح كان اليوم الوطني تاع الجيش، واضح؟ كان اليوم الوطني، أمة بجيشها بمؤسساتها، الأمة بالنضج اللي يكون موجود عند أفراد الأمة، النضج اللي يخليها تفهم مليح واش معنى الوطن. ولهذا سيدنا أبو بكر الصديق واش دار؟ سيدنا أبو بكر الصديق لما عرف خطورة ما يحدث بعد وفاة النبي عليه الصلاة والسلام، واش يقولوا العلماء؟ يقولوا جيش المدينة. يعني يولي الإنسان اللي سيفيل يولي يفكر باللي راه مسؤول على البلاد كيما الميليتير، كيما الحدود. نعم. علاه؟ لأنه باش نحمو ولادنا. اليوم الخطورة اللي راهي موجودة واللي راكم تشوفوا فيها، ما بقاتش قصة سيدي فرج ولا ما زالت؟ الآن ما نظنش باللي كاين واحد يجي هكذا طيارة ودبابة، ولكن واش كاين غزو آخر تماما. واش لازم له؟ ولازم له السابغات، بصح ماشي الحديدة هذيك، لازم السابغات تاع الدماغات الفكر. لازم علماء يصبغوا السابغات، انطلقوا بالفكر، انطلقوا بالأنوار تاعكم، انطلقوا يا صحافة وعوا الناس، يا علماء وعوا الناس، يا أساتذة، يا مثقفون، يا طلبة جامعة، لا تتركوا إخوانكم وأبناء بلدكم تأكلهم الذئاب. هناك أفكار في غاية التسمم، إمام وحده ما يدير والو، مسؤول وحده ما يدير والو، رئيس بلاد وحده ما يدير والو. لازم الأمة كلها تتجند باش نحبسوا نامورتو، على الأقل نامورتو، نهدئوا هذا الفساد. الحالة ماهيش كما الإنسان يحبها، الحالة راهي فيها كثير من الأفكار المسمومة. ولهذا اليوم لما نقرأ نايا أن اعمل سابغات وقدر في السرد، نبدأ نقول الحمد لله ما كاش عدو، والدرس تاع اليوم واش ندير به؟ يا إخواني العدو ما راش جاي ميليتير ذوك، ما راش داخل في البوابر. لن يتحرر جسد يملك عقلا عبدا، هكذا قالها الإمام البشير الإبراهيمي. تحرير الأرض تم، ولكن تحرير الفكر حدث فيه دخن. هناك من لم يتحرك ولم يتحرر فكريا، وهناك محاولة تلو المحاولة لطمس قيم الإنسان كإنسان. أنا ما نقول لكمش قيم المسلمين. اليوم هناك حرب على من؟ على الإنسان.
يهودي نعم، نصراني نعم، بوذي نعم. الإنسان كإنسان أي واحد عنده فطرة مليحة ما عليهاش غبارة راهم حابين يفسدوه. وإحنا من الناس، نحن لسنا الناس، نحن من الناس، رانا في الأجندة تاعهم نعم. وسأتكلم في الخطبة على الجزئية هذه المهمة اليوم. إذن يا إخواننا أرجو أننا كي نقرأ القرآن نخرجوا منه هذه الأمور ونسقطها في حركة الحياة ونقول حتى لو كنا نسبحوا ونصلوا كذا صح لازم قوة تحملنا التسبيح وتحملنا الإيمان وتحملنا صلاتنا وتحملنا الآخر. علاه؟ لأنه ربي قال لنا يا ودي راه كاين أعداء ما يحبوكمش تصلوا، ما يحبوكمش تصوموا، ما يحبوكمش كذا. ودوا لو تكفرون كما كفروا فتكونون سواء. قال تعالى إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير. ودائما نختم بهذه الآية، تذكروا مليح بأن الشيطان ماهوش يلعب. الشيطان الحقيقي والله ما هو يلعب. الشيطان لما قال فبعزتك لأغوينهم أجمعين إلا عبادك منهم المخلصين. والآية اللي تخوفني بزاف كثير قوله تعالى ولقد صدق عليهم إبليس ظنه. تخوف يا إخواني، فهموها. إبليس حلف الهيه باللي يفسد ولد آدم وما يروحش للنار وحده، وربي يقول لنا ولقد صدق عليهم إبليس ظنه فاتبعوه إلا فريقا من المؤمنين وما كان له عليهم من سلطان. نفس القرآن فبعزتك لأغوينهم أجمعين إلا عبادك منهم المخلصين. قال إبليس ولا تجد أكثرهم شاكرين. الأكثرية ما يكونوا شاكرين. ربي قال ولقد صدق عليهم إبليس ظنه. ولهذا قال وقليل من عبادي الشكور. والدليل هو الذي خلقكم فمنكم كافر ومنكم مؤمن. الكرة الأرضية فيها 7 ملاير 8 ملاير، انتم راكم في المسجد والآخرين كلهم وين راهم؟ شحال اللي راهم يعبدوا في ربي ذوك؟ من الميلل كلها شحال؟ مليار 2 ملاير. الغالبية الساحقة راهي تحارب في ربي سبحانه ليل ونهار، ماشي كافرة فقط، حرابة مجندها الشيطان وتخدم. ولهذا يا إخواننا إنه لقول فصل وما هو بالهزل. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه تجدوه غفور رحيم. إخواننا اللي طلبوا مني الدعاء جميعا راني ندعي لكم، وربي سبحانه يعرف نية كل واحد وطلب كل واحد. اللهم يا فالق الحب والنوى بلغ كل عبد ما نوى. فلما أدعو على المنبر كل واحد راه الله عز وجل يعلم حاجته، ولضيق الوقت دائما لا أستطيع أن ألبي طلبات كل الإخوة. جزاكم الله خير. السلام عليكم. أشهد أن
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. نشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، ونشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله، اليتيم الذي بعث الأمل في قلوب اليائسين، والأمي الذي علم المتعلمين، والقائد العظيم الذي قاد سفينة العالم الحائر في خضم المحيط ومعترك الأمواج إلى شاطئ الله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك عليه، وارض اللهم عن زوجاته أمهات المؤمنين وآل بيته، وعلى صحابته، وعلى التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. من يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. أما بعد، أحبتي في الله، أوصيكم ونفسي المقصرة بتقوى الله. قال تعالى: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله معاشر المسلمين والمسلمات. يقول الله سبحانه وتعالى: سنة الله في الذين خلوا من قبل ولن تجد لسنة الله تبديلا ولن تجد لسنة الله تحويلا. سنة الله هي القانون والناموس، ولله قوانين ونواميس ضابطة لحركة الحياة، ولا بد لهذه القوانين أن تجسد. ثنائيات الحياة، ثنائيات هذه الدنيا، الجمال والقبح، النور والظلمات، الحق والباطل، التوحيد والشرك، الحر والظل، كل هذه ثنائيات لا يمكن أن تتفرق عن بعض. حتى إذا تكلمنا على إبليس، ألف ابن القيم فوائد خلق إبليس، الإبليسية والملائكية، الشر والخير، الموت والحياة. إذا لابد أن نفهم بأن طبيعة الحياة هكذا. يقول ابن خلدون في المقدمة: اعلم بأن الحروب والمقاتلة بكل أنواعها لم تزل منذ بدء الخليقة إلى الآن، وإلى أن يرث الله الأرض ومن عليها. هذا كلام ابن خلدون، وهو محق، لأنه يعرف طبيعة الطريق من خلال القرآن. ولكي أوضح هذه المسألة، إبليس يمثل قوة الشر. ماذا طلب من الله عز وجل؟ طلب طلبا عجيبا، لقد طلب البقاء. قال: أنظرني إلى يوم يبعثون. هل أعطاه الله هذا الطلب أم لا؟ قال: إنك من المنظرين. بمعنى أن القرآن قد أخبرنا بأن إبليس الذي تحول إلى شيطان بأنه باق. وأحيانا نحن ننسى هذه الجزئية. بالمناسبة، هناك فرق بين إبليس والشيطان. إذا تابعتم آيات القرآن في البداية، أن رفض السجود إنما كان من طرف من؟ إبليس. لا تجدون أبدا آية واحدة تتكلم على أن الشيطان هو الذي رفض. فسجد الملائكة كلهم أجمعون إلا إبليس. قال: يا إبليس ما لك ألا تكون من الساجدين. إذن دائما إبليس في البداية اسمه إبليس لم يسجد، لكن عندما رفض، القضية لم تتوقف عند رفضه، وإنما تحول إلى الشيطنة. فكل فاسد يتنقل حاملا للإفساد يتحول إلى شيطان. ولهذا لا نقول لفلان إبليس، بل نقول شياطين الإنس والجن. لا نقول أبالسة الإنس والجن، لا، شياطين، كأن الصفة هي الشيطنة، والشيطنة صفة التصقت بإبليس بعد أن رفض ثم بين الأجندة، حين قال:
لآتينهم من بين أيديهم. إذا قال هذا الكلام كان إبليس، لكن عندما قاله شيطان فتحول في الاسم إلى شيطان، ثم وجدنا في القرآن إن الشيطان ليس إبليس، إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا. شياطين الإنس والجن يوحي بعضهم إلى بعض زخرف القول غرورا. أيها الإخوة، فلما كانت هكذا البشرية، ولما اختلطت بين الخير من الناس وبين الشرير، بين أهل الإيمان وأهل الكفر، بين الموحد وبين الكافر المشرك، وجب إذن أن تكون ثمة سنة ضابطة، ألا وهي سنة التدافع. الله عز وجل عنده سنن، قوانين، من بينها سنة التداول. ما معنى التداول؟ قال تعالى: كم تركوا من جنات وعيون، هذه تداول. قال تعالى: وسكنتم في مساكن الذين ظلموا أنفسهم، هذا تداول ولا لا؟ وتلك الأيام نداولها بين الناس. قوله تعالى: ودمرنا ما كان يصنع فرعون وقومه وما كانوا يعرشون. وقبلها قال: وأورثنا القوم الذين كانوا يستضعفون مشارق الأرض ومغاربها التي باركنا فيها. إذن سنة التداول، فاستحال أن يبقى النصر حليف جماعة طيلة حياتها، مستحيل. الحضارات هكذا تبنى، رسمها البياني يرتفع، ويأتي الزمن الذي يسقطون على أم رؤوسهم، وهكذا الحضارات التي مضت. فمن السنن أيضا إضافة إلى سنة التداول مثلا سنة التدافع. التدافع قال تعالى: ولولا دفع، في رواية حفص عن عاصم، ولولا دفاع، في رواية ورش عن نافع، ولولا دفاع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض، ولكن الله ذو فضل على العالمين. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وإنك لمن المرسلين. ما معنى الآية أيها الإخوة؟ هذه الآية جاءت في البقرة، وسورة البقرة عرضت لقصة طالوت وقصة داود وقصة جالوت، حين طلب بنو إسرائيل من نبيهم أن يبعث لهم ملك ليقاتلوا معه. لماذا أيها الإخوة؟ لأنه علم في التاريخ أن بني إسرائيل لا يقاتلون إلا من وراء ملك. ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل من بعد موسى إذ قالوا لنبي لهم، ولا يهم من هو النبي، إذ قالوا لنبي لهم ابعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله. هذا الادعاء. قال: هل عسيتم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا؟ قالوا: وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله وقد أخرجنا من ديارنا وأبنائنا. فلما كتب عليهم القتال تولوا إلا قليلا منهم والله عليم بالظالمين. أي عندما طلبوا ذلك الله قال: كنت أعلم بأنهم ظالمون في قولهم. وقال لهم نبيهم: إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا. قالوا: أن يكون له الملك علينا ونحن أحق بالملك منه ولم يؤت سعة من المال. قال: إن الله اصطفاه عليكم وزاده بسطة في العلم والجسم والله يؤتي ملكه من يشاء والله واسع عليم. وقال لهم نبيهم: إن آية ملكه أن يأتيكم التابوت فيه سكينة من ربكم وبقية مما ترك آل موسى وآل هارون تحمله الملائكة. كان بنو إسرائيل لا يقاتلون إلا من وراء ملك، ولا يقاتلون إلا إذا أنزل الملك تابوتا فيه شيء من بقايا موسى عليه السلام، قيل عصاه وقيل عمامته وقيل فيه النسخة الأصلية للتوراة. بمعنى البنو إسرائيل اليهود سجل القرآن عليهم أنهم لا يرتاحون إلا للماديات، إلا للماديات. وسأعود إلى هذا الموضوع. يرتاحون للجانب المادي فقط، أما الجانب الأخروي أو الجانب الغيبي لا يرتاحون له. لا بد من ملك
رغم وجود النبي، ولا بد أن نرى التابوت حتى نستأنس به وتنزل علينا السكينة. أما أمة محمد صلى الله عليه وسلم تنزل عليها السكينة بدون تابوت. لم نقل يوما نحن والله لن تنزل علينا السكينة ولن نجاهد فرنسا إلا إذا جاءتنا الملائكة بقميص رسول الله صلى الله عليه وسلم مثلا. لا يوجد في أمة محمد من يقول هذا الكلام. طيب، عندما انطلقوا قال لهم نبيهم إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا، خذوا رأيه، التزموا بأدبه. لكن كان أول امتحان، فلما فصل طالوت بالجنود قال إن الله مبتليكم بنهر. ستأتي هنا سنة التدافع أيها الإخوة. إن الله مبتليكم بنهر، فمن شرب منه فليس مني، ومن لم يطعمه فإنه مني، إلا من اغترف غرفة، وفي قراءة غرفة من يده. إذن الامتحان ماذا كان أيها الإخوة؟ ليس صيام يوم، وإنما شربة الماء أن لا تزيد على شربة بيديك، كما عبر عنها القرآن بالغرفة. قال تعالى فشربوا منه إلا قليل منهم، سقطوا. تقول الرواية أكثر من 14,000 شربوا، عدد مهول. الأغلبية سقطوا في الامتحان. بعض العلماء قالوا فلم يبقى معه إلا كما بقي مع محمد صلى الله عليه وسلم وما كان معه في بدر 317. نعم، السقوط في الامتحان. فلما جاوزه هو والذين آمنوا معه في تلك الفئة المؤمنة، عندما رأوا جالوت الجبار قالوا لا طاقة لنا اليوم بجالوت وجنوده. تتكلم فئة تملك إيمانا خاص من المجموعة التي اجتازت الامتحان. قال الذين يظنون أنهم ملاقوا الله كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله والله مع الصابرين. ولما برزوا لجالوت وجنوده، لما واجهوه، ولما برزوا لجالوت وجنوده قالوا ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. انظروا هنا، فهزموهم بإذن الله. كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله. فهزموهم بإذن الله. فقتل داود جالوت. ولأول مرة يذكر النبي بطريقة فجائية في مشهد عجيب. نحن تكلمنا على طالوت، أين داود؟ كيف ظهر داود؟ من المفروض فقتل طالوت جالوت. لا، خرج جندي صغير لا يعرفه أحد من جيش طالوت ووقف أمام جالوت، لأن جالوت تحدى المسلمين جميعا وقال من يبارزني؟ فلم يتكلم حتى طالوت، حتى طالوت نفسه لم يتكلم. فخرج داود قبل أن يكون نبيا، فقتل داود جالوت. قيل أن لديه المنجنيق ولم يكن يعلم جالوت ما ينتظره، فضربه بصخرة على رأسه فقسم رأسه بالمنجنيق. فقتل داود جالوت. ماذا كانت النتيجة؟ وآتاه الله الملك والحكمة وعلمه مما يشاء. أي كانت نعمة الله عليه. ولهذا بعد أن مات طالوت كان داود الرجل الأول في الأمة، بل حتى في حياة طالوت رفع الله ماذا؟ ذكر هذا الرجل الذي لم يكن معروفا، وهو ماذا؟ نبي الله داود. جاءت بعدها الآية التي بدأت بها الخطبة. قال تعالى مبينا الحكمة من هذه القصة: ولولا دفاع الله الناس بعضهم ببعض، لولا أن داود كان شجاعا، ولولا أن الجماعة ثبتت حتى وإن كانوا قلة، لأكلهم جالوت، لحطمهم جالوت. إن هناك حيوانات بشرية تفترسنا وتريد أن تقلعنا من ديننا ومن عقيدتنا ومن أرضنا، بل ولا تريد أن ترى الساجدين.
هذه هي الحقيقة. ولهذا قال تعالى ملخصا لهذه القصة: ولولا دفاع الله الناس بعضهم ببعض. الناس هنا المؤمنين دافعوا ماذا؟ الكافرين بقيادة جالوت. ولولا دفاع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض، لفسدت الأرض. إذن هذه السنة أيها الإخوة في غاية الأهمية. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه تجدوه غفورا رحيما. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على النبي المصطفى وعلى آله وصحبه آل الوفاء، ثم أما بعد. ذكرت سنة التدافع في سورة البقرة، وذكرت في سورة الحج، وأيضا جاءت في سياق المجابهة: أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا وإن الله على نصرهم لقدير الذين أخرجوا من ديارهم بغير حق إلا أن يقولوا ربنا الله. هذا قبل غزوة بدر. قال تعالى: ولولا دفاع الله الناس بعضهم ببعض، المؤمنين من الصحابة وقريش في بدر، ولولا دفاع الله الناس بعضهم ببعض لهدمت صوامع. وهي ماذا؟ وهي تلك الأماكن العالية لرهبان بني إسرائيل، صوامع، وبيع وهي الكنائس النصارى، وصلوات وهي أماكن صلاة اليهود، كانوا يسمونها بالعبرانية صولة، أي المكان الذي يصلون فيه. ولولا دفاع الله الناس بعضهم ببعض لهدمت صوامع وبيع وصلوات، أي مصليات، ومساجد يذكر فيها اسم الله كثيرا. قال أهل العلم: جاء الترتيب على حسب التاريخ، اليهود والنصارى والمسلمين. قال بعض أهل العلم: بل ترك تكريم المسلمين لذكر السجود بالذات، فتركها في الأخير، فقال: ومساجد يذكر فيها اسم الله كثيرا. ثم قال تعالى: ولا ينصرن الله من ينصره إن الله قوي عزيز. لا ينصرن، هذا وعد من الله، لكنها شرطية. جواب الشرط من ينصره. واجبنا اليوم أيها الإخوة أن نقف في وجه من يريد أن يهدم أماكن العبادة، أن يهدم دين الأمة، أن يهدم قيم الأمة. واسمحوا لي أيها الإخوة أننا نتحالف مع كل إنسان في الكرة الأرضية له فطرة تأبى أن يدنس ما أعطاه الله، حتى وإن اختلفنا فيه معه في الدين. فلا بد أيها الإخوة أن ندرس ما يحدث، وأن نفكر كيف نقف في سنة التدافع، في أي صف نقف. وجب علينا أن نقف مع الذين يحافظون على كرامة الإنسان، على قيمة الإنسان كإنسان. قال تعالى: ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا. أيها الإخوة، وجب علينا جميعا انفروا خفافا وثقالا. لا بد أن ننفر نفيرا بالعلم، بالكلمة، بالمقال، بأي شيء يستطيع الإنسان أن يقدمه لتوعية أبنائنا وبناتنا بخطورة المصطلحات التي تروج. اليوم هناك مصطلحات خطيرة أيها الإخوة، رأيتها في الغرب واليوم هي موجودة في بلادنا، مصطلحات عند جيراننا. اليوم أبناؤنا يسمعون كلاما خطيرا، وفجأة تجد بأن ابنك يناقشك مناقشة لا علاقة لها بأهل القبلة، لا علاقة لها بالعروبة، لا علاقة لها بالدين، لا علاقة لها بأهل بلده. إن ثمة مفاجآت أجلس إليها مع الناس. يحدثني الأولياء أنهم صدموا في أولادهم، وصدموا في بناتهم، وصدموا في الأفكار التي يسمعونها.
ولا غرابة أن القرآن ذكر لنا ذلك مع نبي من أعظم الأنبياء وهو سيدنا نوح. لقد أرسلنا نوحا إلى قومه فلبث فيهم 1000 سنة إلا 50 عاما. أليس من الغرابة أيها الإخوة أنني أكرر الآن بأن نوح عليه السلام غابت عليه المعطيات بأن ابنه كان ضمن الكافرين، كان قائد مع الكافرين، والأب والوالد يتكلم معه ويقول يا بني اركب معنا. إياك أن تركب مع أصحاب المخدرات، إياك أن تركب مع المثليين، إياك أن تركب مع هذه الأفكار. فكرة المساكنة، فكرة المساكنة فكرة في غاية الخبث. أن ترضى بنت الإسلام أن تساكن شابا على غير عقد شرعي، وروجوها في بعض بلاد الإسلام اليوم، ويكاد بعض أبنائنا أن يعتقدوها وهي محرمة لا خلاف بين أهل العلم في ذلك ولا يقبلها عقل. أيها الإخوة، فنوح عليه السلام قال يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين. يصدم نوح بأقوى جواب من الله: إنه ليس من أهلك. ما أصعب أن يقال لك إن ابنك ليس على عقيدتك، ما أصعب أن يقال لك إن ابنك يوزع المخدرات، ما أصعب أن يقال لك بأن ابنك يشارك في جريمة ضد بلده، ما أصعب أن يقال لك إن ابنك هو من يخطط لتضليل الناس، ما أخطر أن يقال لك أن ابنك انحرف في عقيدته وانحرف في دينه وانحرف في منهجه وانحرف في فكره. فمن الذي يصوبه؟ من الذي يعيده؟ إذا لابد أن ننتبه أيها الإخوة بأن ثمة سنة تدافع، يجب أن ندفع ونقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت، فإنه لا يعز من عاديت ولا يذل من واليت، تباركت ربنا وتعاليت. اللهم احفظ أولادنا، اللهم احفظ أولادنا، اللهم احفظهم من الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم حبب إليهم الإيمان وزينه في قلوبهم، وكره إليهم الكفر والفسوق والعصيان، واجعلهم من الراشدين يا رب العالمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم احفظ أمتنا من الضياع ومن المسخ ومن الانسلاخ عن دينها يا رب العالمين. اللهم احفظ لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، اللهم احفظ لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، اللهم احفظ لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا. اللهم احفظ شبابنا من المخدرات ومن سوء الأخلاق، اللهم احفظ دينهم، اللهم احفظ دينهم يا رب العالمين. اللهم احفظ جزائرنا من كل سوء، اللهم احفظ جزائرنا من كل سوء. اللهم اجعل بلدنا الجزائر بلدا رخاء سخاء وسائر بلاد الإسلام والمسلمين. اللهم اشف مرضانا، اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين، اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل الإسلام والمسلمين. اللهم اجعلنا في جزائر الشهداء مفاتيح خير مغاليق شر. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي، يعظكم لعلكم تذكرون. ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.
الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة حي على الفلاح. قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا عبده. استووا يرحمكم الله. قدم إلى القدم والكتف إلى الكتف يستوي الصف. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وقالوا اتخذ الرحمن ولدا لقد جئتم شيئا إدا. يكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا أن دعوا للرحمن ولدا وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا. إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا. لقد أحصاهم وعدهم عدا وكلهم آتيه يوم القيامة فردا. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفؤا أحد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله.
عبده ورسوله صليت على إبراهيم كما باركت على إبراهيم. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.